Hello boys، I hope you're all going good، ونتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله رجعت لكم برنامج 15 يوم، برنامج منظم وذكي، وبسببه ان شاء الله غادي تضمنوا كاملين انكم غادي تجيبوا ان شاء الله 17، 18، وعلاش لا حتى 19 في هذيك الجهوي. اللي كتفرج في هذا الفيديو هما جوج نواع: الناس اللي يلاه غيبداو من ال zéro، والناس اللي déjà جربوا برنامج ديال 30 يوم او déjà مراجعين. ندير لكم جوج برامج ديال 15 يوم: برنامج مكثف للناس اللي يلاه غيبداو، وبرنامج مكثف للناس اللي déjà بادين وغادي يزيدوا يتبازاو ان شاء الله. وذلك العادة دائما كنبغي نفكركم باللي عندي ملخصات ديال المادة الاجتماعيات، وملخصات ديال الدروس ديال المادة التربية الاسلاميه، وملخصات الجهوي ايضا ديال مادة اللغة الفرنسيه. فالا كنتو باغينهم فقط خصكم تدخلوا عندي الانستغرام ديالي وتصيفطوا لي، انا كلشي كنجاوبوا باذن الله. ما تنساوش ديروا لي follow، وتما en plus يكون عندنا challenge، يكون عندنا افكار جدادين في انستا. فاللي باغي يدخل عندي تما، vraiment غادي نبدلوا الجو وغادي نتمتعوا اكثر. Okay. عرفتوا عليا guys، دائما ما كنبغي نصايب لكم شي برنامج، دائما كندير الصفحة الاولى اللي كنكتب فيها العنوان ديال البرنامج والمدة اللي بقات لينا باش ندوزو الجهوي، نقسم فيها المواد حسب المعامل ديالها. فالمواد الاساسية اللي عندنا في الجهوي هي العربي والفرنسي والرياضيات، اللي المعامل ديالها 3، والمواد الباقية فالمعامل ديالها اقل. فال logique تيقول لا بغينا نوصلوا للهدف ديالنا اللي هي 19 ان شاء الله باذن الله، فهاد المواد هذه خصنا نتبازو فيها وخصنا نعطيوها الوقت الكافي، لانه اغلب الناس للاسف ملي كينوضوا يوجدوا الجهوي، سواء كانوا déjà بداو سواء باقي ما بداوش، كيمشيو يتبازاو اكثر على الفرنسي، وهادشي مزيان، العربي على الرياضيات وهادشي مزيان، ولكن العربية كيهملوها وكيتصدموا نهار الفرض. فهاد المواد هما اللي غادي نخدموهم مزيان مزيان مزيان، وغادي نخدموا حتى هاد المواد، ما غاديش نهملوها، ولكن ما غاديش نعطيوها l'intérêt اللي غادي نعطيو لهاد المواد الاساسيه. Okay، وضروري تكتبوا الهدف ديالكم باش فوق تحسوا بان الحماس بدا كينطفئ والحماس بدا كيمشيو لكم. اول حاجة غادي تشوفوا هاد 19، صافي غادي يرجع لكم هذاك الحماس. اول وحدين غادي نبداو معاهم، غنبداو ببرنامج 15 يوم للناس اللي غادي يلاه يبداو من الصفر. Alors هذا هو البرنامج المكثف ديالكم. يقدر يبان لكم هادشي صعب، ولكن الا ما التزمتوش راه ما غاديش تجيبوا ديك النقطة اللي نتوما كتحلموا بها. بما ان هذا البرنامج فهو برنامج مكثف، فالناس اللي غيبداو من الصفر غيقراو في النهار من 6 الى 8 ديال السوايع في اليوم. ما تقولوش ليا مستحيل، صعيبه. شوفوا نتوما راكم معطلين ديال بصح، وباش تواكبوا وتجيبوا هذيك النقطة اللي واو خصكم ديروا هذا البرنامج whatever، يعني باي طريقه غادي تصبروا. ما بقى والو، بقات 15 يوم مثلا، بقات 15 يوم ليكم على هذيك الجهه، وغتصبروا وغتضربوا فيه تماره وغتمشيو ان شاء الله وغتجيبوا النقطة وغتفرحوني وتفرحوا والديكم ان شاء الله بهذيك النقطة اللي غتجيبوها. ما يقول لي ما نقدرش، كلكم قادين. Alors كما كتشوفوا معايا من هنايا، هادو هما الايام من اليوم الاول الى 15 يوم. هنا فين غادي نعمر لكم دابا باش غديروا. المهم وكتبت طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. حاجة كتبت بسم الله كتنجح، الحمد لله الحمد لله. Okay، النهار الاول ان شاء الله غادي تخدموا فيها الرياضيات 3 heures، غتخدموا في الفرنسية 2 heures، والعربية 2 heures. حتى شي واحد ما يقول لي انا عندي مشكلة ديال الفرنسيه. déjà رميت لكم واحد الفيديو اللي حرفيا عطيتكم، حليتكم مشكلة في ال production écrite، حليت لكم، عطيتكم اساتذة واعرين في الفرنسيه، اساتذة في انستغرام، اساتذة في اليوتيوب، عطيتكم ايضا كيفاش خدموا la langue، وريتكم الجهويات كيفاش يتحطوا. المهم انا الفرنسية فوق ما مشيتي لهذاك الفيديو غادي ينفعك بزاف فوق ما مشيتي ليه. En plus راني déjà قلت لكم عندي ليهم ملخصات، حتى ال maths عندي ليها الملخصات الدروس ديالها كاملين، والفرنسيه عندي ملخصات الدروس ديالها كاملين. وقلت لكم لا بغيتوهم اجيو عندي الانستا ان شاء الله باذن الله، ديروا لي follow غنصيفطهم لكم. بالنسبة لل maths، غدا من مور هذا الفيديو مهم تماما، غدا بعدو مهم قريبا عاجلا غنزل لكم فيديو على ال maths، كيفاش خدموا ال maths بوحديتو. ال maths شوفوا انا غادي ندير لكم على الاقل هاد المواد الاساسية اللي هما العربي والفرنسي والرياضيات، نبغيكم تبازاو فيهم على كلهم. درت لكم ناس، عطيتكم نصائح، نعطيكم اساسيات فيهم، des maîtres، ملخصات، كلشي. المهم تقدروا تبان لكم 3 سوايع ديال ال maths راه كدوز خفيفة عاد التمارين. طبعا هاد النهار الاول راه كتبت لكم هنايا الدروس. اول حاجة غديروها تراجعوا لي الدروس مزيان. الفرنسية عطيتكم هذيك الاستاذ اللي غيراجع معكم الدروس كامل في 30 دقيقه، عطيته لكم déjà في هذاك الفيديو، رجعوا له. العربية هو غادي نعطيكم des maîtres، des profs واعرين، غادشي ديروا تفهموا جميع هذوك الدروس ديالهم ساهل. العربيه، ال maths هو راه عطيتكم الاستاذ من عيسى لكم الفيديو، راه فيه استاذ غنعطي لكم ما يدير لكم ملخصات شامل ديال الدروس الدورة الثانية كامله، جميع الجهوي اللي محطوط عندكم. غادي يعطيه لكم باذن الله. نبغيكم كاملين كاملين تجيبوا لي في هادو. النهار الاول غاتشي غادي كاين 3 heures في هذيك الفيديو، غتفرج فيه نص ساعة في الفرنسية والعربيه، ما تبقى قدموا التمارين، لانه دائما كما كنقول لكم دائما اهم حاجة راه ماشي هي تشي الدروس تفهم دغيا، ولكن التمارين. نبغيكم هادشي تكردوه ليا تمارين، انا يعني تمارين صافي، تمارين مزيان. عرفتي النهار الاول سيروا تفرجوا غير في هذاك الشيء وخدموا ليا فيهم التمارين، والنهار الثاني زيدوا تبازوا ليا فيهم التمارين وجهويات. عرفتي الا خدمتوا ليا الجهويات صافي انا فخورة بكم. شوف حتى شي حد ما يقول لي ناري انا راه باقا ما بديتش تربيه اسلامية واجتماعيات و SVT وهذيك التخربيق. guys راه هل الجهوي هل المعامل الطالع، غادي نعطيكم كيفاش تخدموا الاجتماعيات وكيفاش تحفظوا وكيفاش ديروا لها كلشي. تهناو ليا، قلت لكم مكثف، alors راه مكثف. الثالث غتكردوا لي الاجتماعيات سالينا. قلت لكم بلي راه déjà عندي ملخصات كاملة وشامله ومنهجيه وجهويات ديال الاجتماعيات. قلت لكم صيفطوا لي غير في انستغرام. déjà الا كنت déjà عطيتها لك او لا اول مرة غتشوف قناتي، على قول الله اكبر، صيفطوا لي في انستغرام غنصيفط لكم الملخصات ديال الاجتماعيات. هادوك سيروا حفظوهم، حفظوا لي التعاريف، حفظوا لي كلشي. نبغي هادشي يكون مدكوك. نهار الثالث تسالي من الاجتماعيات. تقول لي صعيبه، عندك 8 6 السوايع حتى 8 ديال السوايع، نهار كامل. فرق سيدي، استعمل la méthode اللي انت باغي. الاجتماعيات تسالي النهار الثالث صافي. ال discipline تبان لك صعيبه، ما صعيباش، vraiment easy، خصوصا بهذوك الملخصات اللي غنعطيكم. النهار الرابع التربية الاسلامية تسالى منها ان شاء الله. حتى هي راه قلت لكم عندي ملخصات ديالها، نصيفطو لكم كاملين. المهم نعرفكم ساليتوها. ها حنا دابا تهنينا من جوج مواد الحفظ. تبان لكم صعيبه، ما صعيبه، ساهله. جمعوا راسكم معايا. النهار الخامس غادي تفهم ديال ال physique. كاين بزاف ديال les vidéos في يوتيوب انا كنت كنتبع منهم، يعني كيدير لك ملخص ديال الدورة كامله، تكون فيها واحد une heure ولا 2 heures. المهم تفهم ليا ال physique، en plus تخدم فيها تمارين، لان ال physique خصوصا، شو نقول واحد الحاجه، شي ال physique ديال الدورة الثانية ديال الثالثة اعدادي قسما بالله الا ساهله تقريبا. شنو تاخذ القاعدة وكتمشي تطبقها، هادشي اللي فيها قاعدة وتطبيق، قاعدة وتطبيق، ما فيهاش شي حاجه. شي من تشوفوا ال physique اللي تحتاجوا تخدموها مده قبل هي من طلعوا للثانويه، اما هذه ساهله. هذا النهار الخامس حنا تهنينا من ال physique وتهنينا من شنو بقى لنا؟ بقى لنا ال SVT. واخ ندوزو ال SVT. شوفوا ال SVT كاين ملخصات ديالها، غتمشي وتفهموها ليا. حتى هي راه قلت لكم كاين، حتى هي راه عندها ملخص شامل ديالها. النهار السادس غتهناو من ال SVT، غتهناو منها، حفظوها، فهموها، ديروا اللي بغيتو. ال SVT واحد المادة اللي قسما بالله الا ساهله. الناس علاش كيخافوا منها؟ لانها بالفرنسيه. vraiment easy، مادة ساهله. شوفوا ديروا عقلكم فيها مده 6 سوايع ولا 8 سوايع في نهار واحد غتلقاو راسكم ساليتوها. وهاد الايام اللي بقاو لينا انا غنوريكم شنو غنديروا فيهم، لان السيمانة الاولى ولا في ال6 ايام الاولى اللي عندنا خصنا نكونوا سالينا الفهامه ديال اي درس. بالنسبة للنهار السابع والثامن والتاسع، هانتوما شنو غادي ديروا في كل نهار؟ كما قلنا بالنسبة لانه برنامج مكثف فكتخدم من 6 حتى 8 السوايع. حنا غادي نخدموا في هاد 3 ايام هادي غنخدموا 8 ديال السوايع من الاخر. ها هو النهار السابع غتخدم الجهوي ديال الرياضه، غتجيك اربعة ديال الجهويات في 2 heures، مضروبة في 2 heures، مضروبة في 2 heures، مضروبة في 2 heures، يعني عندك 8 ديال السوايع غتخدم اربعة ديال الجهويات. غتخدمهم بال timer bien sûr que جوج سوايع عندك فيهم. كذلك غدير في الجهويات ديال الفرنسيه، كذلك في النهار الثامن غتخدم الجهويات ديال الفرنسية، وكذلك في النهار التاسع غتخدم الجهويات ديال اللغة العربيه. وعرفتي غادي تخدموا لي اربعة ديال الجهويات، وهذا الشيء راه ال minimum، vraiment ال minimum، باش نهار الفرض ما تجيك حتى شي حاجة صعيبه. بالنسبة للنهار العاشر غادي تخدم فيهم الجهويات ال SVT وجهويات ال physique، وغتخدم bien sûr بال timer. بما ان كل مادة في هاد الجوج فيهم ساعة واحده، alors غادي تخدم ثلاثة ديال الجهويات SVT وثلاثة جهويات ديال ال PC، هي 3 3. بالنسبة للنهار 11 غتخدم تربيه اسلامية واجتماعيات، وبما انها دايرة بحال SVT و physique عندكم فيها ساعة ساعه، alors غادي تخدموا ثلاثة الجهويات في كل وحده، غتجينا 6 ديال السوايع. كل جهة تاخذ فيه ال timer ديالو، وغادي يبقى لك 4 ايام، شي 12 و 13 و 14 و 15. انا نقول لكم شنو غديروا في هاد ال4 ايام. بالنسبة لنهار 12 و 13 فغادي نخدموا فيهم الجهويات المواد الاساسيه، غنخدموا ال minimum 6 ديال السوايع وال maximum 8 ديال السوايع. alors في 12 و 13 غادي نخدموا الجهويات في المواد الاساسيه. غتكونوا عارفين المادة او المواد اللي عندكم فيها خصاص في المواد الاساسيه، واش العربيه، واش الفرنسيه، واش الرياضيات. alors نتوما اللي عليكم هذيك الساعة هو انكم غتزيدوا تخدموا فيها، هي اكثر حاجة جهوي. طبيعي الحال ما غاديش تحكروا حتى شي مادة اخرى. حاولوا نتوما في النهار 14 خدموا جميع المواد الثانويه، ولكن غتركزوا على اكثر مادة عندكم فيها صعوبه، SVT، physique، whatever، okay. اما بالنسبة للنهار 15 هو اللي غادي ديروا فيها مراجعه خفيفه. شوفوا، راجعوا هذيك الشيء من الفوق بشكل سطحي. نتوما راه déjà ضربتو تماره 15 يوم قبل، وان شاء الله ديك الساعة غادي تكونوا حاسين براسكم بواحد الفخر. علاش؟ لانكم كنتم disciplinés، خدمتوا مزيان وخدمتوا على راسكم وخدمتوا بهذا البرنامج هذا اللي ان شاء الله يوصلكم للنقطة ديال الاحلام اللي نتوما باغيينها. هذيك الساعة غادي تحسوا بطعم الفرحه. كنتمنى ان يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. I'm so sorry، الصراحة والله العظيم كنت ناوية انا نجمع لكم الفيديو الاول مع ندير لكم برنامج للناس ديال من الصفر وبرنامج للناس اللي يعني déjà بداو، okay. ولكن لقيت عندي مشكلة vraiment، والله لقيت مشكلة انه ولا صداع بزاف عندي في الدار. en plus الجهد باش نرسم لكم بهذه الطريقة هادشي vraiment كان الجهد بزاف. كما لاحظتوا راه دابا كنصور لكم غير في السطح، ف I'm so sorry. so غيكون جزء ثاني او غادي يكون فيديو اخر والناس ان شاء الله اللي déjà بداو، okay. I'm so so sorry، وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف، وسمحوا لي وتهلاو ليا في راسكم، ونتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم. وانا متاكدة بان اغلب الناس يلاه بادين من الصفر. فشوفكم فيديو اخر. I love you guys.